وقع مسلسل الدامة الذي استطاع أن يكسب قاعدة جماهيرية كبيرة مع بداية عرضه في شهر رمضان الكريم في خطأ فادح، وهو الأمر الذي يهدد بتوقيفه. وفيها تفاصيل، طلبت سلطة الضبط السمعي البصري اليوم الخميس من التلفزيون العمومي تقديم توضيحات عن مشهد يظهر في مسلسل الدامة، حيث يوجد جدار بأحد الأسواق بالعاصمة مكتوب عليه اسم حركة انفصالية مصنفة إرهابية. وأوضحت سلطة الضبط السمعي البصري في بيان لها أنها سجلت من خلال متابعتها لأحد برامج التلفزيون العمومي المتمثل في مسلسل الدامة في أولى حلقاته، وتحديدا في الدقيقة 19:45 مشهد يظهر فيه جدار بأحد الأسواق بباب الواد بالعاصمة مكتوب عليه اسم حركة انفصالية مصنفة إرهابية. وأكدت السلطات أنها راسلت التلفزيون العمومي وطلبت بتوضيحات في الموضوع، وستتخذ الإجراءات اللازمة على ضوء ما سيقدمه التلفزيون من توضيح. وكان رد فعل الشارع الجزائري ورواد مواقع التواصل بين المؤيد لقرار سلطة الضبط لأن الأمر يمس أمن الدولة ولا يجوز الترويج لهكذا حركات. أما جانب آخر انتقد سلطة الضبط السمعي البصري متسائلين أين هي من مشاهد الأسلحة البيضاء والمخدرات والألفاظ السوقية في المسلسل والتي لم تحرك عنها ساكنا، ولفت فقط انتباهها كلمة في جدار في سوق شعبي. الغريب أن العمل يبث على قناة وطنية وليست خاصة، وتخضع كل حلقة قبل عرضها للمراقبة، فكيف فاتهم هذا؟ من جانبه مخرج السلسلة الدرامية الدامة يحيى مزاحم يوضح بخصوص الحائط الذي أحدث ضجة، حيث أكد أن الحائط كان مكتوب عليه MRK وليس MAK. مزاحم هذا الفيلم نجح الفيلم هذه هي، ما كان لا ماك لا والو، حنا jamais كانت ماك. حنا باب الواد ما عندناش احزاب، باب الواد ماشي متحزبين، عندنا هوايه برك نضربوا بيناتنا. كاينه حاجه الكتيبه هذيك لما يهضروا عليها تاع الماك، حنا باب الواد كان عندنا الاغريق، هاوليك في الحيط الفوق، طلع تشوف الاغريق، هاي الكتيبه تاع الاغريق. امسيه ودنيا. هاي مولودي، هاي تحت مولودي هاي. وهذا c'est un film و c'est un tournage، ماشي معناتها البنات والناس وبلا ودايرين، هذا c'est un tournage برك، هذا ما كان. تحبوا تجوا باب الواد كي يكون يلعب الفيلم، انا نخدم في الفيلم، تحبوا تجوا باب الواد يلعب في الفيلم باب. السلام عليكم، رانا هنا في وين دلاله، وين تونينا دلاله اللي تشوف الحومه كاع مكتوبه، هذا ال symbole تاع الحفره هذيك مسلسل ترك، وحنا شفناه، هذا ما ديرونجاناش. هنا كانوا الاخر كنا نتورنيو هنايا هم les gens تاع الحومه، كانوا الفراقن en face، alors on n'a pas vu le truc. هام لك هنا هذه مكتوبه MRK ماشي MK. احنا باش يكون عندنا موقف سياسي واضح، احنا مع الوطن 100% ومع انتمائنا يعني لكل ذره في الوطن، ماشي باك الوطن. حابين نقول لهم لكل هذه الحومه على بالهم كاع واش كاين. هذه اسمها سايح، هذه اللي كتبها ما بالكش واش علاش. هذيك كتبوها ولاد حومه صغار عنده واحد 4 سنين ولا 5 سنين. 5. 5 سنين. في الحيوط كاع خدم هذوما وباب الواد كاع فيلم اسمه حفرة كانوا partout في الحيوط. داروا كوبات كيما لا شنو الماك ماشي الدوله. الماك ما كاش هنا، الماك حنا خلينا الماك هنا، حنا ولاد هاد الحومه ما عندناش ماك. احنا كاع رانا contre. تعرفوش بالماك. نعتبرها حركه ارهابيه كاع. دخلنا فيها حنا. كان عرفناك مع الماك والله ما تورنا هنا. انت رجال، هذه ما فيهاش الماك، الماك ماشي رجال. لا لا لا، كان رجال ما الماك ماشي رجال خويا، هذه في الحومه باب الواد رجال ما انت عندناش. رجال هذه خويا. merci beaucoup، يعطيكم ما الصحه. عندناش الماك خويا، ما عندناش الماك، محال كاع محال. OK صح، اسمع اللي كتبها هذاك اسمه هذاك الشيء. ماروكو، دوك يجي دوك يجي، الدراري صغار مولوعين فيلم حفره، هاي لك ورينا. اللي دار الماك هذه راهي بوستيها. هاي شوف شنو بلي preuves او سيل تاع الفيلم، دوك يجيو بجوجل. انا كاش عرفت بلي فيلم حفره، جيت هاي دوك ندير لك l'essai قدامك، هاي voilà دوك ندير لك l'essai قدامك. نعرفوا شتو. ندير لك l'essai قدامك، جيت سكانيت وشنو هاد ال scène ها. حنا بقى.